السلام عليكم البنات، كبيرين لاباس عليكم؟ على خير. نتمنى هذا النهار نلقاكم على خير وبخير. جيتكم اليوم بواحد الفيديو جديد ان شاء الله، واحد المفاجاة الا كتبت. غادي نمشيو لواحد البلاصة الاغلبية كتعجبهم الا ما هي الجوطيه. الجوطيه ديال فرنسا هنايا عندنا في Pau، كتبقى على طول العام، وان شاء الله نشوف نديكم تشوفوا كيفاش دايرة. وهذا دابا غادي نمشي نوصل بنتي معروضة l'anniversaire. دابا عندنا 3:15، تعطلنا. normalement l'anniversaire كيبدا مع 3، يعني مع 3 غيبداو، تعطلنا بربع ساعة. ما كناش شارين ال cadeau، مشينا خدينا cadeau وغنحطها في l'anniversaire ديال الصديق ديالها، كان كيقرا معاها في l'école وهو ولد صاحبتي ان شاء الله. المهم غنحطها وحنايا من بعد نمشيو نديكم تمشيو معايا، تمشيو للجوطيه. هانتوما معايا، نخليكم مع الطريق. هانتوما معنا في الطريق، هي خضرا، جو ربيعي صراحة، جو غزال غزال غزال، الشميشه مشمشه يعني اليوم اليوم 23، يعني 3 ايام في الفصل الربيع. الحمد لله 3 ايام كلها دازت زويونه مشمشه. شوفوا السما كي صافية. وهانتوما معايا. الربيع الربيع، الجو غزال غزال. دابا في الطريق غندي بنتي نحطها، هي كتعيط ليا صاحبتي بلاتي. المهم قطعات، كتسنانا حيت تعطلنا ب 20 دقيقة، حنا قربنا حنا وصلنا دابا ماكدونالد. T'es contente ريتاج؟ Oui. فرحانة فرحانة، كتسنى جوج سيمانات هاد l'anniversaire. شوفوا l'avion، شوفوا l'avion. Il est trop bien. L'avion, il va atterrir. Il va en France. راه الطيارة. Il est où? احنا في الطريق الى ما عرفتش سميتها بالعربية الجوطيه، هي سميتها normalement هنايا في Pau سميتها Emmaüs، les Emmaüs، ملابس قديمة، ملابس قديمة. هنا Emmaüs هاد مركز الناس اللي خاصين، اللي ما كتبغيو، اللي ما كيبغيش شي حاجة، مثلا عندك شي حوايج قدام ولا meuble ما بغيتيش، اي واحد ما بغاش شي حاجة كيجي كيحطها هنايا. هي association، جمعية كيحطوا فيها الناس الحوايج وكيعيدوا فيها البيع، وما عرفتش علاش يعاونوا الناس دوك الحوايج اللي كيعيدوا فيهم البيع، دوك الفلوس زعما اللي كيربحوا هذا كيعاونوا بهم الناس اللي ما عندهمش، اللي كيعيشوا في الزنقة في الشوارع وهذا، كيجيبوهم تما كيخدموهم تما نيت، كيبيعوا ويشريو معاهم، وفي نفس الوقت عاطينهم السكنة. انا غادي نوريكم كلشي بالتفاصيل ان شاء الله باش نوصلوا تما غتشوفوا كلشي. كيعطيوهم فين يسكنوا وهذا، زعما داكشي زويون زويون. انا نديكم ان شاء الله، حنا غاديين في الطريق وغادي تشوفوا. ها نتوما بقاو معايا، ما غادي نقطع شوية باش ما يجيش الفيديو طويل بزاف بزاف. يلا نتوما معايا، خليكم معايا. ها حنا وصلنا parking عامر اليوم السبت، حيت الناس ما خدامينش، كيجيو الناس بزاف وكيشري، كنلقاو فيها كاين صراحة كتلقاي هميزات زوينين اللي دايرين الثمن غالي غالي، وكي بحال الناس اللي كيديروا مثلا les sélections مثلا ديال الكتوبه ولا ديال الماعن. الكيسان كيلقاوهم هنا بواحد الثمن رخيص، collection زعما ال collection كيلقاوهم بواحد الثمن رخيص جدا جدا بزاف. اللي يقدر يمشيو للبلاصه اللي كيتباع هادشي ديال ال collection كياخذوها باثمنه غالية، وهنا كيلقاوها رخيصة. حنا وصلنا، يالي vite الحشمة. هادي راه النود. يلا سيري مع اختي. Vas-y Ritash. Tout droit. نتوما شفتوا، انا نوريكم شوية. شوفوا الشكل ديال الدار، زعما دايرين الدار زعما مقلوبة. انا غادي نعكس الدورة حيت مع اشعه الشمس ديما الشمس كيجي التصوير يعني دير بحال مقلوبين، داكشي زوين. تمام. دايرين شكيلات زويونين، بغيت نشد لكم انا كاع دوك الشكيلات. هنايا les vestiaires ديالهم وهذا هانتوما كيف ما كتشوفوا les triangles مثلثات. هانتوما وصافي غنخليكم هنايا ونمشيو ندخلو يدينا ورينا الصحيح. كلشي غيبغي يشوف جديد فرنسا. احنا نمشيو نشوفو الجطيه. هانتوما الديور فنيونين شتي. يلا بقاو معايا، قلت لكم هادو بقاو معايا، خليكم معايا. نعطيكم غير فكرة قبل ما نبدا. دابا الناس كيفاش كيرميو الحوايج وهذا اللي مازال مزيان كيعاودوا فيه البيع، واللي ما مزيانش كيغوسيكليوه، كيعاودوا بحال كيخترعوا به بحال هكذايا. هانتوما كيف ما كتشوفوا هذه راه ديال ال poubelle، كيرميو فيها ال poubelle. شنو هي récupération؟ صافي اجي من هنا عبد الحق. هادشي كل ما يتعلق هادشي الخشب، le bois كنقولوا حنا le bois هو الخشب. نشدش الناس سير مبغيتش نشدك داكشي القديم زعما. كاين الناس اللي كيعجبهم هاد النوع ديال المبلات. كاين بحال مثلا بحال دابا هاد ال style هذا زويون، كاين اللي كيشدو كيعاود له الصباغه وهذا حدو كيفاش كيدير. ايوا هادشي كيكون صحيح صراحة. Réinvestissement des Autant sous la forme de marginalité à ceux qui se vivent en Bolivie, ceux I don't know. qui veulent développer pour tout ce désespoir qu'il y a. حالة هنا باقا نقية. طاب ما كنوريكمش الاثمنه، آسفة جدا. بحال دابا هادي 180 اورو هي، وهذا ديالها البوفي ديالها رخيصة. ال canapé. Ce qui est fabuleux, c'est que quand tu évoques Evo Morales, كيكونوا صراحة هميزات زوينين ورخيصين، زعما ماشي. Ces rencontres, toutes ces rencontres, Bernard Friot, ça date déjà ça, mais toutes ces rencontres qui ont fait, Ça filme. Oui. Qui ont fait le village unique, qui ont fait le village شي بحال هادو كيكونوا في ديال الحمام. Coucou، هاد les meubles هادو ديال الحمام كيدير له 45 اورو، وهذا كذلك يكونوا في الحمامات، يعني salle de bain، هذا كيدير له 40 اورو. هنا les vélos، هاد الجهة هادي tout ce qui يعني فين داخل هاد المول الخضر، فين كاين داكشي الالكترونيات، ال PC يات وهذا، وهنايا les machines à laver و les vaisselles، les micro-ondes، des machines à café وداكشي électroménager ياك. كنتلف في الهضره، نوريكم غير بالخف هانتوما. شي قهوة هانتوما بحال هاد les machines à laver 110 اورو، 110 اللي ما يعني ماكن ديال التصبان كيديروا 110 اورو على ما باليا. كاين هنايا هادو 100 اورو مستعملين. Je ne saurais plus qui a cité ça, mais en tout cas je l'ai lu quelque part. هادشي راه كبير بزاف. هانتوما هادشي ديال ال cheminée، هادشي كبير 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 كبير. كاين الناس هادشي trottinettes pour les enfants، للدراري الصغار، هادشي ديال الرياضة، هادشي ما كتلقاوش هنايا غالي. هنايا كل ما يتعلق بالطاولات، يعني الطابلات، table basse، بحال هادي cuisine. شتي هاد la cuisine؟ كريناد زوين هذا باقي نقي. هو كتحلو من هنا. هكا je sais pas quoi. هكا هكا بالحق كتهز. لا تهزي هادي. زوينة زوينة. ديوه. لا تتلقي. جري لها. حطو حطو. حطو حطو نفيلميه. ولا تا من بعد صافي. شنو سميت هذا بالفرنسي عبد الحق؟ Parapluie، les parapluies. Les parapluies. Les parapluies كالسفر، بنادم مسافر. هما هي فين مجموعين هنايا، هما هي هنايا فين مطلوقين. شوما les jouets هنايا. عندك شي jouet؟ هانتوما والصف طبعا نشد لكم غير رجلين. الصف طويل عريض لهيه، ما نقدرش نشد الوجوه. Dans 7 on presse partout. مشكلة الموسيقى هنا، الحوايج. C'est vrai qu'avec les rollers, c'est pas mal. نشد لي رياس بحال دابا نعطيكم على مثال، des fois كتلقاو شي حاجة بحال هكا باقا جديدة في الكرتونه ديالها، كما شفتوا كيكونوا شي حوايج مازالين ما مستعملينش كاع، بحال هادو ديال la glace ولا كيكونوا ما عمرهم ما تستعملوا. بحال هادي الحوايج ما عمرهم ما تستعملوا كاع نهائيا. J'arrête. Ensuite, gros événement, donc le 26, enfin gros événement pour le village, j'entends, mais dont nous sommes très fiers et gratuite. Toutefois, participation, les participations nécessaires, libre mais nécessaire. Voilà, mais la soirée sera gratuite. Donc, je répète, donc, à partir de 18h, donc, il y aura conférence débat animée par François Blanchard et Pascal. Et ensuite, eh bien, on enchaîne sur le film. Le film qui doit durer environ 1h, 1h20 à peu près. Voilà. Et puis, pour terminer cette soirée, après les discussions, eh bien, je fête avec le groupe Motivé qui viendra nous encourager à chanter la lutte. Voilà, il y aura des chants de lutte en fin de soirée. Et puis je rappelle que les tableaux. طاجين مغربي. كنشوفوا هنايا كاين الحوايج، ندخل لكم هنايا الحوايج. كاين الناس. Bonjour. سكن السكن. الشراوط اللي كيعجبو البقشش يجي لهنا. مع شحال هادي ما جيتش كلشي تبدل. قادو هادشي الصفو مزيان. دابا هنايا نوريكم غير les rayons، غير هذا غنعطيكم غير مثال في شي بلاصة وصافي. دابا كتلقاي هنايا الصنادق، كل واحد شنو كتخصك تقلبي، كتلقاي داكشي اللي انتي لاش جاية، كتبداي تبقشي وكتلقاي هادشي هنايا. ما عرفتش لقيتش لي كلمه، مخربق، يعني كلشي مخلطينو، ماشي مخربق مخلطينو. هانتوما كيف ما كتشوفوا هذه ديال هذا كيكون هادشي مخلط هنايا، وانت كتبقاي تقلبي داكشي علاش جاية كتلقايه. mais دابا راه بان لي هادشي ستفوه وداروه قدوة مزيان، كان قبل مرون. هنايا les jouets ديال الدراري الصغار. هنايا les jouets ديال الدراري الصغار حدهم حنين. هي بصراحة اللي كيعرف يقلب وهذا كطيحي بزاف د الحوايج اللي كيكونوا دايرين الثمن غاليين. كتجي هنايا surtout فهادشي ديال الالعاب ديال الدراري وهذا كتلقايهم هنايا بثمن الارض رخيص بزاف بزاف. هنايا ثاني الحوايج وهنا السيكان. سمحوا لي ما عرفتش نسجل لان عندي لي زعما الكتوبه، هانتوما هي قراوها لراسكم. librairie هنايا الكتوبه زعما نظموا هادشي جا غزال. Bonjour، هنا دايرين الكتوبه. مثلا كناخذ انا شي كتاب، مثلا كنجي على اساس على شي كتاب كنلقاه، كنجي لهنايا عند هذا الراجل، راه هي التيكيتا فين حدا اللي حداه كيكتب لك كيكتب الثمن وكيعطيك الصقه فوق هذاك الكتاب وحده كيعطيها لك، ومن بعد كتخرجي على برا وكتخلصيه. وهنا كيكونوا هادوك الاغلبية كيجيو الناس كيقلبوا على les bouquins وهذا، نتوما راكم عارفين مابقاش نشرح لكم. واللي كيكونوا كيجمعوا الكتوبه ولا هانتوما كيكونوا les séries. ويا بركة عندنا من بلا بلا، كتعرفي لا تشرحي لا والو. لا والله عجبني هاد المرة، بدلوه ما كانش بحال هكا، كان بحال هاد الكتوبه كانوا فين وريتكم قبيلة الالعاب، كانوا مخلطين كلشي وكلشي في ما كانش زوين. لا دابا صايبوا هادشي غزال، نظموه جا هادشي زوين، يعطيك l'envie تجي له مرة اخرى. هانتوما بحال دابا هادو كيكونوا كتوبة قلال نادرين ولا. هانتوما البنات بلا ما نوريكم جهة الحوايج، هانتوما راه كبيرة وكاينين الناس بحال هنايا كيديروا هاد الفرقين الصنيدقات، كتبقاي تقلبيه بجهة جهة المونطويا، جهة هادي جهة هادي جهة هادي جهة هادي جهة هادي جهة هادي، وبنتي قولي لنا شنو هي جهة هادي. المهم زعما بحال هنايا المونطويات د الرجال، المونطويات د العيالات كيكونوا مخربقين مخلطين، نتوما راكم عارفين الجوطيه والحوايج الدراري الصغار وكلشي. انا غادي نخرج، خرجت لهاد الجهة يعني فيها اي حاجة كتحتاجيها، اللي كيحتاج اي حاجة كيجي كيلقاها هنايا. بالنسبة للناس العروبيات هانتوما les salles de bain، اي حاجة اي حاجة. اللي كيبني ولا هذا les toilettes حاشاكم، les lavabos. هانتوما هاد العكاكيز الناس المساكن اللي هذا، انا مرة كنجي هنايا. هادو كروسات الناس المتقاعدين، هذه زوينة صراحة. بحال اللي بغا يدير pipi كيجلس هكايا، زوينة هذه. بحال كتجي دابا هنايا كتختاري الكرسي اي هذا، وكتمشي عند داك الراجل كيجي معاك عاد كيقول لك الثمن. هادو يعني باش اللي ما كيقدرش يتمشى، هادي باقا جديدة زوينة. يعني اي حاجة انا ما كنتش عارفه صراحة، ما كنتش عارفه فيه كلشي. ما كنتش كنجي ليه بزاف. نتوما هذا ديال الرياضة. هنايا هادشي ديال بيوت النعاس، ديال المطلات les matelas وداكشي. هذا ديال salle de bain زوين، هذا salle de bain انا نوريه لكم. هذا كيدار في الحمامات في الدوش، يكون هذا وكيتبعوا معاه حتى هذا زوين. حيت بغيت نصور حيت بغيت نصور وصافي. هذا مكان انا كنحاول نوريكم من كل فن طرف، يعني كنوريكم يعني اي حاجة كطيح على بالكم كتلقاوها هنايا. وبالنسبة لهذه جمعية دابا نهضر لكم عليها ان شاء الله شي نهار هكايا بالتفصيل. و بحال دابا هاد le lit هذا نتوما معايا، خاصة اللي كيعرف بصراحة يبريكولي. هنايا الماعن كنت وريتكم قبيلة. نتوما كيف ما كتشوفوا ما عرفتش كيبان ولا لا، مع الشمس كيبان ليا حتى حاجة. نفس الطريقة اللي شرحت لكم قبيلة، كتختاري داكشي اللي بغيتو زعما في الماعن وهذا كتجمعوه وكتديو عندك الراجل اللي كيكون في اي بلاصة كيحطو، كيكون راجل كيدير لكم كيدير التيكيته وكياخذ السلعة كتمشي la caisse عندهم تما كياخذوا الحوايج زعما داكشي اللي تقدم فيه. نتوما هنايا نوريكم هذا. كيدير داكشي ديال ال confiture ال conserve وهذا وهنا كنسالي الفيديو ديالي، غيجي طويل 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 بزاف، وغادي نوريكم شنو لقيت انايا. خديت غير بالخطفه حيت لان كنت غير كنسجل بصراحة، ما كنتش كنشوف حتى شي حاجة، شوف هكا باش يبان مزيان، ما كنتش كندير شوف حتى شي حاجة. لقيت هذا ديال الناموسيه cale de lit، cale de lit خديته لبنتي، واحد شاريه لبنتي ريتاج، شريته لها ب 20 اورو. هذا خديناه باقي زوين باقي جديد، خديته ب 3 اورو. يعني كتلقاو حويجات زوينين. هميزات كيف ما كنقولوا، همزه، كنلقاو همزه نيت 20 اورو ماشي هي 3 اورو، باقي جديد جديد. وهذا ما كان. خليكم اللي ما مشاركش معايا يشترك معايا، يضغط على الاشتراك مع تفعيل الجرس، وما تنسونيش في les likes في les j'aime. وشكرا لكم بزاف بزاف، و bisous ليكم، خصكم ليلى، مع السلامة. نتمنى الفيديو يعجبكم. وصورت غير صراحة غنعاود نجي نهضر صورت غير بالزربه لان الدنيا عامرة، ما يمكنش نصور الناس، وكان عندي وقت محسوب، عندي 30 دقيقة باش نمشي، يعني 45 دقيقة باش نفيلميه كامل. بزاف هانتوما كيخليتو مورايا، ونخليكم ما ديتكمش. مرة اخرى ان شاء الله غادي نجيب وليداتي ونصور لكم الجهة ديال الحيوانات، ديال فين كاينين الحيوانات وهذا. و bye bye، مع السلامة. اختكم ليلى، مع السلامة.